السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناتي شيوات هارون. اليوم ان شاء الله مع وصفة جديدة مع فيديو جديد. غادي نقدم معكم السيجار بعجين المسمن. ما غاديش نحتاجو نهائيا الورقة ديال البسطيلة. غادي نحضروه بواحد الطريقة اللي سهلة واقتصادية وكيجيو رائعين بواحد الحشوة اللي لذيذة بزاف. نتمنى ان شاء الله تجربوهم وينالوا الاعجاب ديالكم. كيف ما كتشوفوا معايا كيجيو مورقين بحال الورقه ديال البسطيله تماما. غادي نقدم معكم كذلك العصير ديال الفواكه اولا الخضر اللي كيجي رائع جدا، كيجي بنين بزاف اقتصادي. نتمنى ان شاء الله تجربوه هنا الاعجاب ديالكم. الى عجبتكم الوصفات ما تنسونيش تشجعوني بلي لايك ديالكم والبارطاج مع الاحباب والاصدقاء ديالكم الى نتعرفوا على المقادير وطريقه التحضير. اول حاجه غنبداو بها هي العجين ديال المسمن. غادي نحتاجو هنايا 400 غرام ديال الدقيق بالمجموع. هنايا درت 300 غرام ديال الدقيق الابيض و100 غرام ديال الفينو والقليل ديال الملح. وهنايا غادي نحتاج الماء الدافئ لجمع العجين. كنضيف الماء على حسب العجين وكنضيفها في العجانه. بالنسبه لكم الا ما كانش متوفره تقدروا تجمعوا غير بيديكم، ما كاين حتى شي مشكل. هنايا كنتحصلوا على واحد العجين اللي شويه مرخوفه، ماشي بحال المسمن، شويه مرخوفه كيف ما كتشوفوا، كيف ما كنوريكم في يدي. هنايا كنخليوها ترتاح، كندوزو باش نحضروا الحشوه. هنايا غادي نقدم معكم الطريقه والمقادير في نفس الوقت. خديت المقله وضفت فيها القليل ديال الزيت وغادي نخليها تسخن قليل فقط. كيف ما كتشوفوا كنضيفوا عليها القليل ديال الدجاج او الصدر ديال الدجاج فقط اللي ضفت انا. هنايا كنخليوه يتشحر غير قليلا. كيف ما كتشوفوا كيتبدل اللون ديالو. كنضيفوا عليه واحد جوج اولا 3 ديال البصلات على حسب الكميه، على حسب الافراد العائله. وكنخلطو مزيان حتى كيهبط ليا البصل ديالي كيف ما كتشوفوا. وكنضيف عليه الفلافل، عندي هنايا اللون الاحمر واللون الاخضر. كذلك اللي غادي نضيفهم الا ما كانش متوفر تقدروا تستغناو عليه، الا كان متوفر تقدروا اكيد ديروا كيجي لذيذ. وكذلك ضفت هنايا الثومه، نسيت ما ذكرتهاش، درتها مع البصل في الاول. وكنضيف عليهم الجزر اللي حكيتو على هذا الشكل هذا. الجزر كيجي بنين بزاف اي حشوه كيف ما كنت ذكرت قبل في المملحات كيعجبني بزاف. هنايا كنخلطو مزيان حتى كيبدا يهبط لينا الحشوه ديالنا يدخلها الطياب. عاد كندوزو كنديروا القليل ديال البعدنوس كذلك اللي فرمتوه على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا. او كنخلطوا الحشوه ديالنا مزيان، كنخليوها طيب على المهل. والا كان لقيتو كيطلق لكم الماء فجهدوا شويه العافيه. هنايا كنخلطوا مزيان وكنضيفوا التوابل كيبقى اكيد على حسب الذوق. كنضيفوا القليل ديال الملح وضفت القليل ديال السكينجبير والقليل ديال التحميره او الشاويه فقط. هادو اللي ضفت. تقدروا كذلك تضيفوا الهريسه، كتجي زوينه بزاف حتى هي الحار اللي كيعجبو الحار. فهنايا ضفت كذلك واحد 2 معالق ديال الصلصه ديال الطماطم اولا الطماطم المركز. كيف ما كتشوفوا ضفت القليل فقط، واحد 2 معالق كبار فقط لا غير. وهنايا كنخلطوا الحشوه ديالنا مزيان حتى كطيب يعني مزيان. كيف ما كتشوفوا عاد كنضيفوا الزيتون اللي قطعته كذلك. الا كان متوفر الا ما كانش متوفر تقدروا تستغناو عليه. اللي كان عندكم تقدروا ديروه في هذه الحشوه فكتجي بنينه بزاف. وهنايا ضفت الشعريه الصينيه اللي خليتها ترقد واحد 10 دقائق في الماء غليان وضفتها على الحشوه ديالي. كتجي بنينه بزاف، بنينه بنينه يعني رائعه هذه الحشوه. كنخلطو مزيان. هنايا باقي ما طفيتش النار حتى كتشرب ليا ديك المرقه باش تجي بنينه الشعريه ديال الصينيه باش تشرب ليا ديك المرقه كلها. عاد كنطفي عليها. هنايا شوفوا شربات ليا المرقه كلها. هنا كنطفيو عليها كنخليوها تبرد وكندوزو للمسمن. بالنسبه للمسمنات درتهم كرات اللي هما صغار. فاش قسمتهم نسيت ما صورتش هنايا حتى بغيت نطيبهم عاد تفكرت. كيف ما كتشوفوا فاش قسمتهم كرات عاد هنايا كنضربوهم اولا كنطلقوهم يكون رقيق. هنايا درت الحجم ديال الكرات الصغار، لكم الاختيار تقدروا تكبروا الحجم. وكندير المقله ديالي تسخن عاد كنضيف فيه العجين ديالي يطيب. ولكن فاش غادي يطيب غادي تشوفوا معايا ما تطيبوش، غير يعني غير كيتحيد منه ديك الخضوريه فقط كيف ما كتشوفوا معايا. هنايا غير كنحطوها كنقلبوها، غير كتحيد ليها الخضوريه فقط ما تخليوهاش طيب. كنجمعوها وكنغطيوها بواحد السلوفان اولا بلاستيكه باش ما تنشفش ليا. كنستمروا بنفس الطريقه. كنضربوا الكرات صغار
وكنطيبوهم غير كنحيدوا الخضوريه فقط. هنايا حاولوا تغطيوهم باش ما ينشفوش ليكم، كنأكد عليها باش ما تقطعش ليكم. وكنستمروا بنفس الطريقه حتى كنكملوهم كاملين، كندوزو باش نعمروهم يعني فاش بردت لي الحشوه ديالي. هنايا كناخذوا الكره اللي طيبناهم او العجين ديالنا اللي طيبناهم. كيف ما شفتوا الطريقه سهله وبسيطه، وكنديروا فيهم الحشوه. علاش طيبت المسمن ديالي ما درتوش خضر؟ كتعطي واحد القرمشه اللي رائعه، من احسن ما كنديروا مسمن يكون خضر، بحال كتجي بحال الورقه تماما. هنايا كنديروا الحشوه ديالنا وكنلفوا بهذه الطريقه هذه كيف ما كتشوفوا على الشكل ديال السيجار. وكنسدو بالقليل ديال الدقيق اللي درتو مع الماء، وكنسد به المسمن ديالي اولا السيجار ديالي بهذه الطريقه هذه. وكنستمروا بنفس الطريقه، كنضيفوها في صفيحه ديال الفرن. وانا بالنسبه للورقه ديالي ما دهنتها لا بالزيت ولا بالزبده، لان اصلا ضربناها اولا طلقناها في الزيت في الاول. فهنا كيف ما كتشوفوا كنستمروا بنفس الطريقه كما ذكرت في الاول. تقدروا تكبروا الحجم او تصغروه، كيبقى اختيار لكم. انا هذا هو الحجم، يعني ما صغيرش وما كبرش بزاف، فجاني هو هذاك. كنستمروا بنفس الطريقه كيف ما شفتوا. انا هاد الحشوه اللي درت معكم فجاتني هي هذيك في العجين اللي ضفت في 400 غرام ديال الدقيق. ونهي فاش كنكملوا الكميه ديالنا كلها كندخلوها للفران اللي يكون مسخن مزيان، وكنقصوا عليهم وكنخليهم يطيبوا على المهل باش يجيونا مقرمشين. وعاد كنخرجوهم وكنزينهم بالقليل ديال الموتزاريلا. كيف ما كتشوفوا كنتحصلوا على الشكل اللي هو رائع جدا، كيجيو بنان بزاف رائعين. نتمنى ان شاء الله تجربوهم وينالوا الاعجاب ديالكم، لان كيستحق التجربه. اقتصاديين وسهلين، اللي ما عندوش الورقه يحضرهم في رمشه عين. هنايا اكيد غادي نفتح معكم وحده، شوفوا معايا كيفاش كتجي مقرمشه الورقه ديالي بحال الورقه ديال البسطيله تماما، اولا احسن عاد في المذاق. شي حاجه اللي درتيها بيديك كتجي رائعه جدا. شوفوا معايا كيفاش كتجيو الحشوه بنينه بزاف، وكذلك حتى هي اقتصاديه. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. وهنايا قبل ما ندوز باش نحضر معكم العصير، بغيت نشكر كاع الناس اللي كيصيفطوا لي تطبيقات سواء في الانستغرام وسواء في الواتساب. شكرا لكم بزاف على الثقه اللي كديروا فيا، وشكرا لكم بزاف على التتبع ديالكم ديال القناه. غادي ندوزو باش نحضر معكم العصير. بالنسبه للعصير خديت هنايا 2 حبات ديال الجزر يكونوا متوسطين الحجم، وحبه ديال الحامض، وجوج حبات ديال البرتقال اللي نقيتهم مزيان، حيت لهم كل علفه باش ما تلقش ليا المروره. وكنضيفوهم في واحد الكاسرونه، كنضيفوا عليهم الماء يكون غليان، وكنضيفهم على النار كيطيبوا على المهل. ما نخليوهمش يطيبوا مزيان، نخليو شويه الجزر يكون يعني شويه بحال نص طيبه فقط، وكيطيبوا كنخليهم يدفاو وكندوزو باش نطحنوهم. هنا كيف ما كتشوفوا معايا كنضيف معاهم واحد ساشي ديال الفاني، كيجي فيه اللذيذ بزاف، كيعطيه واحد النسمه اللي رائعه. كنطحنوا مزيان وكندوزو باش نصفيوه. بغيتو تخليوه بحال هكا لكم الاختيار، ولكن من احسن صفيوه باش يعني يجيكم القوام ديال العصير ديالكم خفيف وما يضركمش اكيد في المعده. هنايا كيف ما كتشوفوا معايا راه كيجي القوام ديالو اللي هو ثقيل. كنحاولوا اننا نصفيوه يكون يعني خفيف. كنستمروا بحال هكا حتى كنكملوا الكميه ديالنا كلها، وكنضيفوه في الثلاجه كيبرد لينا مزيان. كيف ما غادي تشوفوا حتى نبغي نقدمه عاد غادي نطحن معاه الباقي الفواكه. بالنسبه للفواكه اللي طحنت معاه خديت هنايا موزه وحده اولا بنانه وواحد الشهديه. الا كانت متوفره، لا ما كانش متوفره تقدروا تستغناو عليها، ما كاين حتى شي مشكل. اولا الا كانت حتى عندكم فغيز اولا فريسه راه كتجي فيها زوينه بزاف. هنايا كنضيف ديك الشهديه اللي غسلتها مزيان وقطعتها خليتها بالقشره ديالها، وكذلك ضفت معاه الموز، وكنكب عليه ديك العصير اللي طحناه في الاول. خليته برد مزيان، كنأكد عاد كنطحنوه. هنايا حتى بغيت نقدمه عاد طحنت المكونات ديالي باش ما تطلقش ليا الماء. هنايا كنحاول نضيف غير شويه بشويه، كنطحن باش يطحنوا ليا المكونات مزيان.
هنايا بغيتو تضيفوا السكر لكم الاختيار، انا خليته بلا سكر. بغيتو ديروا السكر ديروه، يعني كل واحد وشنو كيحب. فمن احسن تشربوا شي حاجه طبيعيه. هنايا كنطحنوه مزيان وكنتحصلوا على واحد العصير اللي رائع جدا. القوام ديالو كيف ما كتشوفوا وكيشهي، راه كيجي منعش. كيف ما كتشوفوا كيشهي غير في الكبان ديالو. نتمنى ان شاء الله تجربوه هنا الاعجاب ديالكم. وهنايا غادي نكون وصلنا للنهايه ديال الفيديو. شكرا لكم بزاف، الى الوصفه القادمه ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله.